متى رح تنتهي مآسي فلسطين؟ كانت مدينة بدون قيود، كانت رمز للحياة لغاية ما استعمرها اليهود، فصارت رمز بيحكي عن الشهداء. ففلسطين ما بتنجب غير الأقوياء. فلسطين كان عزها غير عن عز أي حضارة لغاية ما اغتصبها اليهود والنصارى. فمتى رح تنتهي مآسيك فلسطين ويرجع عزك المنشود؟ انتفضوا شباب فلسطين، ارفضوا العيشة تحت راية الأنذال. فعيشتنا تحت الاحتلال جريمة ما برضاها الأبطال. فعلوا صيحات رد الاعتبار وابنوا بالعلم طريق الحرية والانتصار. احنا ولادك فلسطين وبنحكيها بكل افتخار. عشانك بالارواح جاهدنا وعشان استقلالك استشهدنا. بنجاهد لوطن بدون حدود وبنحارب لنرجع عزك المنشود. راح جيل الماضي واحنا جيل المستقبل، وقضيتنا الحرية وحياة أفضل.